جيت اليوم الكراج كندير اخر les préparations قبل ما ان شاء الله نبغيو بزاف الطوموبيل نمشيو نسافرو. غدا شادين الطريق، عندنا واحد ال trajet هاد المرة زوين، trajet مختلف. اول مرة غنديرو trajet طويل اللي هو فوق السيمانه، اول مرة غنديرو trajet ان شاء الله طويل. اليوم جيت على وديت واحد la commande اللي يلاه جات وصلتني قبيلة قبل الفطور. produit ان شاء الله اللي وصلنا اليوم ثلاجه، ال pièces الاخيرة اللي كانت ناقصانا باش نتمكنوا اننا نسافروا لمدة طويلة ديال سيمانه جوج شهر كاع ان شاء الله، علاش لا. كانت خاصنا غير ثلاجه اللي خاصها تخدم بال 12 volts. La marque ها هي Alpicool، هادي 50 لتر، خدينا كبيرة اكبر وحده. هنا واحد l'écran ديالها اللي غنشعلوها ان شاء الله ونشوفوا كيفاش كدير réglage. هادي تكونيكتا بالتليفون. هنايا بلاصة كبيرة، هادي واقيلا كتحل الا كان شي ما ولا شي حاجة. وهنا كاين الكابليات ديالها. هنا عاوتاني بلاصة اخرى تقدر دير هنا فريكو ولا ثلاجه ولا دير العكس. شوفوا l'espace شحال كبير، هانتو كاملة كيف تخشات هنا كبيرة تبارك الله. حنا ان شاء الله نحلوها نحيدوها من الكرتونه ونشوفوا ان شاء الله كيفاش غنخشوها في الطوموبيل. تولي بحال الباليزه تقدر تهزها بحال هكذا او تجر معاك فين ما بغيتي، سهلة. انا بحال اللي كتعرفوا الطوموبيله عندي deux banquettes، عندي هاد ال banquette هادي داير فيها غير الحوايج، اغلبية الحوايج الموسخين كنديرهم هنايا. وكاينه هذيك ال banquette اللي لهيه اللي فيها l'installation ديال الضو، ولكن مخلي لها واحد l'espace للثلاجه. انا نشوف واش غيجي ولا ما غيجيش. شوف دابا لا سد الكارطونه. هنا هي هذه، عندي prise اللي هو هذا هنا، وعندي prise ديال الضو هنايا ديال الدار عادي، وهنا عندي prise ديال l'allume-cigare. هذا هو اللي انا عندي به الغرض، ما كاينش شي ولا l'allume-cigare. وهذه كتخشى نيشان واقيلا، ولا كنستعملو هذا، لا واقيلا كتخشى نيشان، oui كتخشى نيشان، كيجي نيشان l'allume-cigare وكيتخشى. نقولوا على بركة الله، بسم الله، ونخدموها. l'allume-cigare عندي في هاد ال banquette هذا، هذا هو ال convertisseur. هنا عندي la batterie وهنا l'allume-cigare عندي جوج. هادي ما غتجينيش هنا في هاد l'espace اللي درت انا هنا، ما غتجيش، donc غنخليوها غير هنا. بحال نجرب بحال هكذا، ناخذ داكشي اللي بغيت ونعاود نردها. هنا درت en marche الثلاجة، برونشيتها في l'allume-cigare. هاد ال branchement هذا اللي دوزتو غير temporaire، بما درت هنا شي تقيبه ولا شي حاجة، ولا je pense نديرها من هنا نيشان باش ما يبقاش عندي الكابل بحال هكذا. شعلات بحال هكذا، واحد الصوت هنا لداخل، واش كتسمعوا ولا لا؟ خصني ندير installer l'application اللي قال لي السيد ونشوف ان شاء الله كيفاش كتخدم. المهم هي جات بحال هكذا، نبغي شي حاجة مثلا غنجبدها نزيد بحال هكذا ونتفاها حتى الضو. بولا كتشعل هنا فيها هادي je pense كراده، عطيني كراده ديال بلاستيك، oui كراده ديال بلاستيك. هذا مكان. صباح الخير عليكم، كصبحتوا مزيانين؟ كلشي هو هذاك. حنا صبحنا على هذا المنظر واعر، واخا كانوا الكلاب بالليل وكان صبحوا الناس كيحيدوا في واحد الشجر وداكشي، ولكن صبحنا مزيان الحمد لله. جبنا معنا واحد المشيشه، دابا راه كتادابطا، كتحاول تادابطا مسكينه، ولكن كتبغي تبقى حدايا بزاف. يلاه حيت يلاه مفطومه وداكشي. هاد المرة هادي ما جيناش بوحديتنا، جينا مع واحد السيد سميتو نور الدين، حتى هو عنده كرافان غنطاكيه لتحت. جينا هنايا لاكويوان ندوزو رمضان. البارح وصلنا مع شي جوج ولا بحال 1:30 جوج بحال هكا. صافي حنا مع وصلنا. قلنا غادي نرتاحوا شي شويه، انستالينا قلنا نرتاحوا، درنا واحد الناب ناب. فاش فقنا درنا فطيره، درنا واحد الطويجين، درت les tartelettes وجلسنا حدا العافيه. السيد هو صاوب البصاره، فطرنا الفطيره ديالنا وجلسنا كنسخنوا حدا العافيه. ايوا هاد الصباح نشوف واش غنديروا في مش على مزيناتو، على مزيناتو مسكين. واش بحال هكاك باقي صغير. كنت جوار على كنت عليه. حنا دابا يلا وصلنا لبوزنيقه، غناكلو ونعاودو نكملو الطريق ان شاء الله. شوف اني ضال هادي، شوف free will. فاش كتكون جالس كتفكر عندك free will، كدير بحال هكا، كتشد conteneur وكتردو دار. وحق الله شوف راه عالية ما على منها. conteneur تبارك الله. شو السلوم، شو حنا اش عندنا؟ ما عندناش وما خصناش. اي هادي. الدخلة مادام ما كاينينش في الدخلة. سيم وحق الله. هي هادي. صافي. مازال كاين واحد اخر اللي نرجع نجيب. انا غنرجع نمشي نجيبو له. احسن entrée هي هادي. جيت هادو في اخر لحظه. البارح تقاشر تصايدنا، ما جبناش. ما جبناش تقاشر سخان. نبيع لك، نبيع لك. دابا تقدر تبيعهم باي ثمن بغيتي. صحة. وسخنت. يعني ما كانوش كيعكسوا لينا وطلعنا لواحد البلاصة سميتو بو محفوظ، ومن بو محفوظ مشينا للشراب. الصباح شنو ناوي نديرو في هاد الصباح؟ صباح الخير. خصنا بعدا نحيدو الماعن ديال البارح. لا غنغسل الماعن. هما يلا لقاو دوك الناس اللي كيقطعوا هنا الشجر، عطاونا العود باش نشعلوا العافية ديال جوج سيمانات. هادو الناس صباحتي كتلعب مع ستان. هادو الناس هنا كيجمعوا واحد الشجر قرب يموت، عاود تيحيدوه تيديوه، قال لك تيديوه واحد dépôt هنايا. صبوني البارح فيهم صداع. الصراحة. الضجيج بزاف. لا شوف، من غير الكلاب اللي كانوا vraiment برزطيني. وهذا كيبقاو يتضاربوا. توتلس بحال ال dragon. بالعافية. تعال. Hello kitty، اجي تعال. لا، stand، no، stand، it's too cold. يلا يلا شنو يلا شنو يلا شنو والو. اجي. يرونوا الدنيا، ولكن خاصهم يرجعوا يقادوا هادشي. خاصهم نجيب شي خمسة ونجمع كاع. الشي مش سهل، كما كان الحال كيبقى مش سهل من الكلب. كلب راه عرفتي هذا بحال شي toddler، كيخصك تلعب معاه، خصك l'énergie باش تقد دير معاه fetch باش يعيا. شو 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 كيهز اكبر عود، هو اللي كيهز. Stand، chill. داروا هذا حوانت هنايا، كاين مازالين خاويين. ياك ولا لا؟ كاينه؟ انا نمشي. باي. ها هو قرب number 1. شي une fois عنقاتو ماما، شي اش عندو مسكت. كملتو هنايا كلا لكمش اهم حاجة شريناها من هاد التسافيره هادي، ما يمكنش شحال نفعتنا، surtout دابا رمضان. les protéines ديالك ديرهم في الثلاجه. شرينا ثلاجه، ها هي خشيناها هنايا. كاين واحد l'application دايرة امن في التليفون فين كيتحكم في درجه الحرارة ديال الفريغو ديال الثلاجة. هنا دايرين فريغو وهنا ثلاجه. كيجيناكم قدينا الصوصيص، كفته، جبنا شوية الفول. ها هو داك ال mix اللي قلت لكم ديال fruits de mer، ها هو. شوفوا قرعه جبدات مبرونشيه، هي بغات الخيط مبرونشيه مع la batterie. هنايا درنا الخبز، داكشي اللي بقى لينا البارح، بسيطلات بقاو من البارح ياك. شنو بقى تاني؟ بقى شوية الفريز عاوتاني من البارح، الفريز والخبز صافي، مطيشه، حليب، دانون، داكشي اللي كيخسر درناه هنايا. شي هاد الحليب déjà محلول حتى هو، فرماج تصوليس حتى هي محلولة. لا ما جبتهاش. ندير خيزويه وحده. وحده؟ بزاف ديال الخيزو غادي ندير. خدمة. جبتي ميسو ياك؟ صافي جبت باقي الفرايز نديرو مع دانون. ندير فيه، جبت لي champignons noirs هو الاول، نديرو طلق بين ما تشحر هادشي. اللي كاين حمص. كلشي كاين بالله. كلشي كاين. سخونة الماء شوية وندير. حتى هاديك الشعرية تاعي غتخصني. دابا انا ضربت انا المش. راه من غتجي معايا انا ولا مع المش؟ غنجي مول العقل، غنجي مع المش. انت عندك عقلك تبارك الله شوية، فهمتي، هارب شوية ولكن عندك العقل. هو مسكين ما عندوش اللي يدافع عليه باش يطرقوا. الثومه. لا، عندنا الثوم. لا، عندنا البودر، ما شريتش الثومه. وصلت. كنصاوب كنمرق غير المرق ديال الميسو، ديال مرقة الميسو في الماء دافي، عاد نرجع نشحر الشراقه ونعمل كلشي في دقه واحده. نعم سيداتي وسيدي، الطباخ والطباخات الطباخات ديالنا، كنزيد ال soya sauce الخفيفة اولا، شي شوية الملوحه والامامي، كنزيدو ليها السوجه super dark، شنو هي الداكنة هذه. نعم سيدتي، خيرات بروتيوبا خيرات. هكذا نخلي هادشي يطبخ مع بعضياتو. نقدر نزيد شوية الماء. بحال اللي صايبتي في الدار، ياك؟ بحال. ايوا مرحبا بكم. الله يكبر بك. بنينه ديال هاد البرد، ديال هاد الثلج هذا. Il est bon, il est très bon. هي كانت خاصنا البارح بالليل. يلا. يا بسم الله. طرد بيضه. ماشي نجيب ديك الضو، بلاتي. شعل شعل الضو د الفانا غتبان. شوف. صباح الخير عليكم. لقيتونا دابا ديمارينا الطوموبيل، غنرجعو لكازا ان شاء الله. ما سخيناش صراحة بهاد البلاصه، دوزنا فيها يومين بحال قلتي، دوزنا فيها السبت والحد، واخا حنا عندنا سيمانه ديال ال congé، ولكن خصنا نرجعو. حنا ان شاء الله غنتحركوا دابا، نمشيو ان شاء الله نرجعو لكازا نقضيو الاغراض ديالنا ان شاء الله، ولكن غنتحركوا ان شاء الله شي بلاصة اخرى. انا غنصايبو شي فيديو ان شاء الله نبارطاجيو معكم الخرجه كيفاش دازت ان شاء الله، ونشوفكم فيديو واحد اخر.